السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب 7 كلين شيت في الكونفدرالية اللي كسبناها اللي فاتت. صاحب فضل كبير في فوزنا بالدوري المصري، آخر دوري كسبه نادي الزمالك. عن محمد عواد أتحدث. الزمالك جدد لمحمد عواد في مفاجأة بالنسبة لي وبالنسبة لكم لمدة 3 سنين. الكل خلاص قال إن المفاوضات توقفت وإن إدارة نادي الزمالك رفضت التجديد لعواد بعد ما هو وافق على شروط إدارة نادي الزمالك. لكن فجأة كابتن حسين السيد راح قعد مع عواد ومضاه خلاص، وانتهت الحكاية وخلصت الرواية. عواد 3 سنين، هنكلمكم بالتفصيل. أهلا بيكم في قناة الزمالك في قلبي مع إسلام أبو مازن. أهلا بكل جمهورنا العزيز، يا رب كلكم تكونوا في أحسن صحة في أحسن حال. النهاردة كالمعتاد هنتكلم عن أخبار الزمالك وكل مدار داخل نادي الزمالك. لايكاتكم يا زملكاوية مهمة جدا عشان خاطر الفيديو يوصل لأكبر عدد ممكن من جمهور نادي الزمالك العظيم، فضلا وليس أمرا. دوس لايك. نبدأ أخبارنا النهاردة. عواد جدد 3 سنين. أول سنة ب6 مليون جنيه، تاني سنة ب7 مليون جنيه، تالت سنة ب8 مليون جنيه، يبقى كده الإجمالي 21 في ال3 سنين. عواد نزل عقده لأكتر من 50%. عواد رضي إنه يجدد لنادي الزمالك. عواد صدقوني من الناس الكويسة جدا. هتكلمني على مستواها أقول لك يعيبه بس الكرات العرضية وإن شاء الله يشتغل عليها، لكن ما تنساش ماتشاته وموهبته مع نادي الزمالك. مش بجامله. وأغلب الحراس اللي متواجدة في مصر أغلبها شبه بعضها. أروح أجيب من ده ويتبغدد عليا ويتأمر عليا ويعمل عليا ويتمنظر عليا ويقول لي لا 20 لا 15 لا 18. يا راجل أديك 15 مليون جنيه في حارس ولا أديك 20 مليون جنيه في حارس، وأنا عندي عواد ال3 سنين هيقفوا ب 21 مليون جنيه. يعني انا اديله 15 لسه عقد الحارس اللي انا هجيبه بقى ده للنادي اللي هتعاقد معاه، اديله 15. مبروك عواد. محمد صبحي من فتره ايام ما عواد كان بيقف او صبحي كان مستواه نازل. مستوى صبحي ارتفع لما اخذ مباريات وبدانا نديله الثقه. عواد هو كمان محتاج ثقتكم يا زملكاويه، وان شاء الله باذن الله يعود لفورمته مره اخرى. اللي بيحصل تاني معانا، نادي سيراميكا بيخاطب إدارة نادي الزمالك للحصول على خدمات ناصر منسي مقابل 10 مليون جنيه. يعني أنا راضي ذمتكم، لو إحنا اللي رايحين ناخد ناصر منسي من سيراميكا هيدونا كام؟ 20. هيقول لنا 20، هيقول لنا قصدك هيقول لنا كام؟ 20. هاتوا 20. طب دلوقتي 10 مليون شوية. طب أقول لك حاجة، ممكن أوافقك على 10 مليون بس دخلوا مع صديق أجولة. ما تدخلوه مع صديق أجولة. نفسي يبقى مع صديق أجولة. هنشوف ايه اللي هيحصل. زي ما قلت لك ناصر منسي منتظرين له عرض كويس عشان يرحل عن نادي الزمالك، وكمان مهاب ياسر ومصطفى الزناري متوقفه على التعاقد مع مدافع. منتظرين الاعلان عن الصفقات بفارغ الصبر. ايه، بن شرقي راجع في المفاوضات تاني ولا ايه؟ بن شرقي والزمالك وفي مفاجاه هتحصل ولا ايه؟ كل التقارير اللي فاتت والايام اللي فاتت اشارت الى ان نادي الريان القطري يقترب من التعاقد مع اشرف بن شرقي. نادي الريان القطري عشان خاطر يخلي اشرف بن شرقي ينضم ليهم لازم يمشوا محترف اجنبي او يزودوا واحد اجنبي الاتحاد عندهم. الى الان مفيش اخبار عن بن شرقي. اتعاقدوا معاه ما اتعاقدوش، عنده عرض اكتر من عرض، عنده العربي القطري كمان، عنده الغراف كمان. لكن نادي الريان القطري يقترب من محمود حسن تريزيجيه. هل محمود حسن تريزيجيه هيكون كلمه السر في موضوع بن شرقي؟ ارجعوا فوضوا بن شرقي تاني، ارجعوا فوضوه، وهو مش هيرفض العروض اللي انتوا هتدوها له، هتقولوها له هيوافق عليها صدقوني. بن شرقي مهم جدا لا غنى عنه صدقوني، لو جبتوه تبقى ضربة معلم ويلا. واذا كان بن شرقي قلقان ولا حد قلقان من ازمة القيد اللي عندنا ما اتحلت وخلصت، يلا يلا بايدينا نقدر، بايدينا نجيب صفقات وننافس على السوبر الافريقي. ثلاثة بالله العظيم فوزكم بالسوبر الافريقي يا اداره الزمالك هيفرق كتير جدا معاكم عند الجمهور، هيخلوا الجمهور كله يدعمكم ويسندكم. شدوا حيلكم، هاتوا صفقات. عصام الشوالي ومين سمعه وهو بيقول أرسنال فن وهندسة على طريقة الزمالك. أرسنال لعبوا فن وهندسة على طريقة، طبعا الزمالك مدرسة الفن والهندسة.
في العالم كله معروف. عصام الشوالي كان بيذيع مباراة الأرسنال وبرايتون في الدوري الإنجليزي. إيه تاني معانا في الأخبار؟ سواء التقارير دي صح ولا غلط، هي مرفوضة رفضا تاما، رفضا تاما. أنا بقول لك تاني أهو، ممنوع الخبر ده يتم لو كان صحيح، وحتى لو مش صحيح الخبر ده. أحمد حسن بيقال إن هو مرشح لمنصب مدير الكرة داخل نادي الزمالك. ماليش دعوة هو الخبر صح ولا غلط، مجرد إن الخبر يتداول مرفوض. أحمد حسن قالها. أحمد حسن اللي لعب للإسماعيلي ولعب الأهلي ولعب للزمالك، هو قالها. بيعتبر نفسه أهلاوي، بيعتبر نفسه من أبناء الأهلي يا عم، حتى لما ختم يعتبر عندنا إحنا. فعشان خاطري أحمد حسن لا، هو موديك واجهته أهو، أنا أهلاوي خلاص. اوعوا أحمد حسن يدخل نادي الزمالك في أي منصب. ده أنت اللعيبة الزملكاوية بتوعك اللي راحوا الأهلي أنت رفضت ترجعهم. على سبيل المثال كان طارق السعيد ورجع اعتذر، وفلان وعلان بدون ذكر اسماء. ايه تاني؟ ايه تاني معانا في الاخبار؟ مستحقات لاعبي نادي الزمالك. اتكلمنا على موضوع المستحقات وقلناها في حلقه امبارح. نادي الزمالك عشان يعلن عن صفقاته محتاج ايه؟ محتاج يسدد مستحقات اللاعبين. نادي الزمالك بلغ اللعيبه ان قبل الموسم الجديد ما يبدا وفي خلال ايام قليله هيصرف لهم معظم مستحقاتهم ان ما كانش كل مستحقاتهم المتاخره. فبكده يبقى الناس فايقه ورايقه للموسم الجديد. ننتظر اليوم الاعلان عن صفقه محمود بن طايب، لكن الى الان اداره الزمالك بتنتظر البطاقه الدوليه بتاعه محمود بن طايب. الى الان البطاقه الدوليه بتاعته لسه ما جاتش. خلاص الخبر التاني معانا بقى رسميا خلاص. محمد فاروق، الحكم محمد فاروق هو اللي هيتولى رئاسة لجنة الحكام بعد انتهاء عقد بريرا. خلاص بريرا ممكن بنسبة كبيرة خلاص ما يجددش، ممكن يرحل، لكن ما زلت بقول مع احترامي لأي اسم يمسك لجنة الحكام سواء أجنبي أو مصري. المشكلة يا جماعتنا يا حبايبنا يا اخواتنا، صدقوني مش في الاسم اللي بيجي يمسك، في اللي بيحصل لنادي الزمالك كل سنة من التحكيم. المشكلة مش في اللي بيمسك، صدقني المشكلة كلها ان هو نظام وكل اللي هيجي هيمشي عليه. مش ابراهيم جه محمود جه احمد جه خالد جه اسماعيل، هو نظام لازم تمشي عليه. الزمالك من اولوياتك ان هو ظلم تحكيميا، واحسبها. شوف انت كذا مرة بتخسر قد ايه نقاط والمنافس بتاعك بيكسب قد ايه نقاط. طيب سريعا عايز اقول لك كلمتين ورد غطاهم. اتكلمت قبل كده على صفقه محمد علي بن رمضان اللي هي نادي الاهلي عمال يحارب عشانها ويتحايل، واللاعب رافض ومش عاوز يروح، والاهلي بيغريه بمقابل مادي يكاد يكون بقول لك ما بيدفعش في اوروبا، صدقني. طبعا بعض اخواتنا الاهلاويه الناس المحترمه، انت اللي بتقوله ده اللاعب نفسه يجي، ده اللاعب خلص. هو انت ليه ما بتحبش الحقيقه؟ هو انت عارف ان الاهلي عمال يرفع في العقد بتاعه ويرفع في العرض عشان خاطر يجيبه، عشان كولر مصمم عليه؟ فبيحاولوا مره واثنين وعشرة، واللاعب رافض وممكن يجي، ممكن وارد. ليه بقى انت تقول لي لا ده مخلص؟ هو انت ليه عاوز حد يضحك عليك؟ هو انت ليه عايز واحد يطلع يقول لك ايه رسميا محمد بن رمضان اهلاوي وهو لسه اصلا ما مضاش مع الاهلي؟ ليه ما تاخدش الحقيقه؟ ليه ما تعرفش واحده واحده؟ ولا انت بصوا في مشكله كبيره جدا عند جمهور الاهلي بنسبه كبيره وبعض من جمهور نادي الزمالك وبعض، انهم عايزين الاخبار اللي تفرحهم حتى لو مش صحيحه، ودي مشكله كبيره وبيصدقوها. مشكله كبيره بقى عندنا في الكره المصريه بجد، وعلى راسها النادي الاهلي ويجي بعدها الزمالك ويجي بعدها بقيه الفرق. انت لك ان تتخيل ان اشرف داري كان بيقبض في الوداد المغربي $100,000 في السنه، احترف وراح لعب بره في اوروبا، اخد كام في فرنسا؟ 200 وحاجه الف دولار، يعني ممكن نقول تقريبا $250,000 في الموسم. الاهلي اشتراه هيديله راتب 800 في اول سنتين و900 في ثالث سنه، ورابع سنه $1,000,000. سيبك من 900 والمليون، اول سنتين 800. هو احنا ليه كده؟ لا انا بتكلم بقى مش على الاهلي بس، اشمعنى احنا اللي كده؟
اشمعنى الاسعار عندنا بتيجي تعمل كده؟ معرفش والله العظيم، بتبقى حاجه اغرب من الخيال، ما توقعهاش بالمره. يا رب صفقه بن شرقي تخلص على خير، خشوا فيها وادخلوا تفاوضوا مع اشرف بن شرقي. انا عندي كلمه عايز اقولها عنتهى للاخر. كابتن احمد سليمان، حضرتك قلت لو زيزو جدد هنجيب من 3 ل 4 صفقات، لو زيزو ما جددش هنجيب اكتر من 4 صفقات. تمام؟ كابتن احمد سليمان، انتوا ما جددتوش لزيزو، زيزو مكمل معانا عشان عقده لسه شغال، لكن ما جددش، يعني لسه فلوسه متعانه. فين الصفقات؟ منتظرين الصفقات في اقرب وقت ممكن. ما ينفعش الى الان ننتظر الصفقات. انا مش عايز اي صفقات والسلام، محتاجين صفقات سوبر. عرفت تجيب اشرف بن شرقي ماشي، ما عرفتش تجيبه عندك صديق اجولا ماشي، لاعب مهم قوي قوي. حاول مع بيراميدز تاني، حاول معاه في موضوع لاعب الوسط بتاعهم. ما ينفعش احنا نقعد ده كله، نقعد مستنيين محمود صابر على الفاضي. حاولوا، تقدروا، فرحوا جمهور نادي الزمالك اللي مستني يفرح بالصفقات، عشان احنا محتاجين دعم الصفقات. لعيبه كتير مشيت، متيابه مشي، ابراهيم نضاي مشي، اشرف رؤى مشي، يوسف اوباما مشي، محمود علاء مشي، و5 اعراض من اللي كانوا في اعراض مش هيقعدوا في الزمالك. طيب واحمد فتوح يا عالم ايه حكايته؟ ناصر منسي احتمال يمشي. انا مش بتكلم ان انا زعلان انهم مشوا او مشيوش، لا، انا بتكلم ان السكواد بتاعك، القايمه بتاعتك قلت خالص خالص. طب اعمل ايه؟ ده انا اصلا مضطر اجباريا عشان القايمه بتاعتي عددها يظبط لازم اتعاقد اصلا. ده اصلا، اسمعني، ده اصلا مش اختياري، ده اجباري. مش عشان بس ان انت عاوز تعمل سكواد جامد وقوي، لا، ده انت عشان تكمل اصلا قائمتك. عشان الزمالك حب في قلبنا هندعم نادي الزمالك، مش هنتخلى ابدا عن نادي الزمالك، ودائما وابدا في ظهر نادي الزمالك الى ان ينتهي بنا العمر. النهارده مباراه نادي الزمالك امام نادي الانصار السعودي مش مذاعه يا جماعه، المباراه الوديه للزمالك ما بتتذاعش لانها مباراه تحضيريه بيحضروا عشان الموسم الجديد. ان شاء الله النهارده المباراه مش هتبقى مذاعه الساعه 6 مساء، هنقول لكم على اللي حصل فيها ان شاء الله بعد ما تنتهي، ممكن على قناه الكوره مع اسلام باذن الله تعالى، او قناه الزمالك في قلبي بظروفها. يعني اللي مشترك في الاثنين موفر على نفسه كتير، وطبعا في الاول وفي الاخر مشرفني لانها قنواتكم قبل ما تبقى قناتي. عشان الزمالك حب في قلبنا، اترككم في رعايه الله وامنه وحفظه، ولكم مني خالص حبي وتقديري واحترامي، وان شاء الله القادم افضل. عشان الزمالك حب في قلبنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا احسن واعظم واوفى جمهور في الكون، جمهور نادي الزمالك العظيم.